الفيديو ده خاص بأجهزة تسري اللي هي بتنزل بوردة كبيرة. بينزل سواء رام واحد أو رام اتنين، ذاكرة 16 أو 32. بينزل أندرويد 10 حقيقي. أندرويد 10 حقيقي. الجهاز بيدعم 2 مدخل يو اس بي، بيدعم واي فاي، بيدعم يوتيوب، خدمات جوجل، بلاي ستور، كاميرا خلفية، بلوتوث، راديو موجتين اي ام اف ام. الباند بيتغير. اول حاجة مثلا معلومات عن الجهاز، لو انت حابب تنور الزراير اللي في الشمال دي، اول حاجة تخش على ابس، تخش على سيتنج، تجيب كار سيتنج، تخش على اكسترا، باسورد 1 2 3 4 5 6، اوكي. هتلاقي في اختيار معاك اسمه بانل لايت سيتنج، اختار بانل لايت سيتنج، اعمل له هو، هتلاقي اوبن، خليه كلوز. كده اشتغل معاك الاضاءة هنا. في حالة بقى لو انت عاوز توصلها عن طريق النور الصغير بتاع العربية، يعني عايز النور الصغير بتاع العربية اول ما اشغله يشغل معايا الاضاءة دي، تشتغل ليلي بمعنى صح. فكده كده بيبقى الكابلات بتاعة الجهاز بتيجي مخصصة فيها سلك للإضاءة دي. السلك في الفيشة دي الأصل بتاعته بيبقى لونه بني، لونه بني، بيبقى مجهز في حالة إن أنا شغلت النور الصغير بتاع العربية يديني إضاءة في قلب الإيه، في قلب الزراير، اللي هو السلك البني ده. دي الفيشة من الظهر. في حالة مثلا عايز أعمل له لوجو، بالنسبة للوجو أخش على نفس الكلام، خش من سيتنج، ارفع القائمة لفوق، هات كار سيتنج، ارفع القائمة لفوق، هات اكسترا، باسورد 1 2 3 4 5 6، اوكي. ارفع القائمة لفوق، هتلاقي في حاجة اسمها لوجو، اختار لوجو. من هنا تقدر تختار اي لوجو انت عايزه، ممكن مثلا وليكن شوفروليه، وبعدين تضغط سيت لوجو. كده خلاص اللوجو ده اتاكتيف هنا. في حالة بقى ان انت طفيت الكونتاكت بتاع العربية وفتحته، كده اللوجو شغال معاك بنسبة 100%. متاح فيه لوجوهات كتير. تالت حاجة لازم تعرفها عن الجهاز، الجهاز بيدعم أكتر من لغة. يعني في حالة إن أنا لو عايز أقلب مثلا اللغة من إنجليش لعربي، هو كده كده بينزل نظام اللغة بتاعه إنجليزي، فأنت عايز تقلبه عربي، خش على أبس، اختار سيتنج، ارفع القائمة لفوق، هتلاقي في حاجة اسمها سيستم لانجوج تايم، ممكن تظبط منها اللغة، ممكن تظبط منها التوقيت. اختار سيتنج، اختار لانجوج انبوت، خش عليها تاني، اختار ادد يعني إضافة لغة جديدة. العربية مصر. كده مش هيتحول معاك لغة عربي بمعنى صح، لازم تقف على الثلاث شرط اللي في الشمال او في اليمين، تكم طاولة، اسحبها لفوق، كده السيستم معاك يقلب عربي. لكن لو اخترت اللغة وما شدتش الثلاث شرط لفوق ونقلت اللغة رقم واحد، السيستم هيفضل على نفس اللغة اللي هو جاي بيها. كده لو خرجت بره، الجهاز بيحمل طبعا لان انت لسه قالب اللغة. كده قلب كله عربي، تطبيقات، فيديو، موسيقى، بلوتوث، راديو، حتى الايقونات الداخلية بتاعته كلها شغالة نفس الكلام.
نرجعه تاني على اللغة الأصلية اللي هي الإنجليش. النظام، اللغة والإدخال، اللغات، تقف على التلات شروط بتوع إنجليش، ترفعها لفوق كده خلاص، يقلب إنجليزي تاني. فحال رابع حاجة ممكن نتكلم فيها اللي هي برمجة الطارة. برمجة الطارة، أنا لو مثلا الفيش بتيجي على وضع بلاده، يعني وليكن ألماني، تويوتا، أيا كان نوع العربية، بيجي على وضع بلاده، أفتح قائمة ستيرنج ويل، أضغط ستارت، كلير، تكة تكة هنا صفرة، الزرار معايا على الشاشة ينور أصفر، تكة الزرار المقابل ليه في الطارة، يعني ده مثلا يزود الصوت فالتكة على نفس الزرار المقابل ليه في الطارة. كذلك بقية الزراير، فوليوم ينقص، فوليوم يعمل ميوت كتم للصوت، يقلب المود، يجيب هوم، الكلام ده كله. الباك والنكست، نكست وبريفيوس في حالة الأغاني. وفي نهاية الكلام تقوم ضاغط اند، اند يقوم مسجل لك المعطيات اللي انت اديتها، الإشارة بين الطارة والشاشة. رابع حاجة بقى، لو انت خامس حاجة، لو انت بتتكلم على حوار انت مثلا وليكن عربية سبورتاج 2020، سبورتاج 2016، موديلات السبورتاج اللي هي من أول 2010 اللي هي بتنزل من بره كاملة، جي ام وصب داخلي وكلام من ده. اختار اكسترا، 1 2 3 4 5 6، اوكي، ارفع القائمة لفوق، تلاقي في حاجة معاك هنا اسمها موديل تشويز. موديل تشويز، اختار موديل تشويز. دي كلها التعريفات بتاعة الكامبس، في حالة ان انا لو شاري جهاز بكامبس على عربية معينة مش هيشتغل عليها غير على الجهاز اللي لازم يكون معاه كامبس. وليكن ألماني ممكن اختار اكتر من فئة. في اول حاجة الفي دبليو، الفي دبليو دي بتشتغل معاك على الاوكتافيات، تشتغل معاك على الفولكس. جولف 7 دي بتشتغل معاك على الاوكتافيا 7 اي 7، تشتغل معاك على الجولف برضو، وهكذا. في حالة بقى لو معايا عربية سبورتاج 2016 أو 2010 لحد موديلات 2019، ازاي أعرف الجهاز بحيث إن أنا أخلي الجي ام الداخلي يشتغل؟ الجي ام الداخلي يشتغل، هو طبعا في أكتر من بند، في اكس 45، في هونداي كيا اتش واي أو كي اي، كي اكس 5. كي اكس 5 يعني سبورتاج، بس أكتر بند أنت قدرنا نشتغل بيه وكفاءة جوه العربية اللي هو الاي اكس 45. الاي اكس 45 ده تعريف لموديلات معينة من الهيونداي او الكيا. اختار اي اكس 45 مثلا، التكة اوكي، هياخد معاك مثلا تقريبا 5 دقايق، 5 دقايق بس يحمل البيانات وهيبتدي الجهاز يراستر. الجهاز هيراستر، هيفتح، تعمل له ريست تاني. اول ما الجهاز يفتح معاك حاول تفصل عنه الكهرباء وترجعها تاني، اعمل له ريست. كده الجهاز اشتغل معاك، هيبتدي يحمل الصوت، هيشتغل جوه العربية على الجي ام الداخلي الاصلي، دي للموديلات الكوري. وهيبتدي يفتح لك معاك بند جديد اسمه كار سيتنج. الايقونه دي ما كانتش موجوده هنا قبل كده، يعني الايقونه دي لو جبت جهاز طبيعي شغال نورمال او الكامبس بتاعه متعرف جنرال او نورمال مش هتبقى معاك القايمه دي اللي هي كار سيتنج. قائمه كار سيتنج ما بتظهرش غير معاك غير التعريف على الاي اكس 45.
الفايده من الايقونه دي ايه؟ الفايده من الايقونه دي لو انا الجي ام الداخلي بتاع العربيه صوت واطي او مخنوق، يعني انا ركبت الشاشه على وليكن سبورتاج 2016، دلوقتي معايا كاسيت صوته مكتوم، او الجي ام اللي ورا مطلع اداء ضعيف، فانا عايز اعلي الاشاره، اللي هي واصله للجي ام، فبالتالي الصوت يعلى في السماعه. اول حاجه اخش على كار سيتنج، هتلاقي كاتب لك هنا اوريجينال كار امبليفاير فوليوم سيتنج. وظيفه الايقونه رقم 2 ديت ان انت بتقدر تغير منها الاشاره اللي طالعه من الجهاز للجي ام اللي ورا، فبحيث ان انا اقدر اعلي الصوت. خش عليها مثلا، هتلاقيها مظبوطه على 27. هو الجهاز بيدعم لك لحد حاجه و40 تقريبا، يعني انت المفروض تختار الانسب ليك، يعني انت مش شرط العالي يبقى كويس، ممكن العالي يديك اشاره صوت فيها ضوضاء، اللي انت الصوت طالع كويس معاك، لكن انت في حاجات زي ديستورشن كده في قلب الصوت، فاللي عليك ان انت تعلي بنسبه بحيث ان انت ما يطلعش معاك صوت وحش، توصل للنسبه اللي راكب العربيه بيحب يسمعها، هيفضل يعلي معاك. شوف كده الاشاره اللي طالعه من الكاسيت للجي ام ورا عليت معاك، كده خلاص انت ما عندكش مشكله الصوت واطي، الزبون يبتدي يشتكي لك يقول لك الصوت واطي معاك جوه العربيه. لا، الامبليفاير سيتنج اوريجينال ده انت قدرت تعلي الاشاره اللي رايحه له كده. دي بالنسبه دي المشكله دي كانت بتواجه الناس في اللي بيركبوا سبورتاج 2010، اللي هي بتيجي كامله كاميرا خلفيه كامله جي ام داخلي، وكذلك اللي مركب ل 2016 لحد 2019 بيشتكي يقول لك الجي ام عندي او الصوت جوه العربيه في الوضع الاصلي كان افضل. هو بالعكس، المفروض انت لما تغير جهاز زي ده يطلع الصوت احسن، لان هنا الاوكولايزر بتاعه نازل 12 بند. تالت حاجه تتكلم فيها مثلا في حاله الرجوع للخلف. في حاله الرجوع للخلف انت معاك الكاميرا الخلفيه بتكتم صوت الموسيقى، فانت عايز لما اعمل ريفرس الصوت ما يتمنعش جوه العربيه. خش على ساوند، ريفرس ميوت، اعمل لها كلوز، كده ما يكتمش الصوت في حاله ان انت بترجع لورا. صوت الاغاني يوطى سنه بسيطه لكن يفضل شغال. وطبعا ده ظبطة الكاميرا. خامس حاجة بقى ولا سابع حاجة اللي هو حوار الانترنت كونكشن. انت ممكن منها تقدر تختار شبكات واي فاي، تعمل له ريسيت للواي فاي، ريسيت اول، في حالة انت لو معاك تهنيج، لو الجهاز مهنج معاك في وضع الواي فاي والبلوتوث. طبعا التاتش بتاع الجهاز حراري ضد الخدش. الجهاز بينزل 3 انتنة من ورا، واحدة بلوتوث، واحدة جي بي اس، وواحدة واي فاي، واتنين مدخل يو اس بي. اللي نقدر نتكلم عليه بعد كده كمان ممكن الزراير دي، في حالة ان الزرار ده مثلا فصل مني مع الوقت، ان هو ما بيشتغلش جوه العربية، فانا ممكن اعمل ايه؟ ممكن اخش على سيتنج، على كار سيتنج، افتح اكسترا، اختار 1 2 3 4 5 6، اوكي، ارفع القائمة لفوق، اختار تاتش اريا كي. تاتش اريا كي دي وظيفتها ان هي تبرمج لك الزراير اللي في الشمال. اضغط ستارت، كلير، اضغط على الزرار ده مثلا، يقول لي تختار الزرار ده يشتغل باور، يضغط على نفس الزرار. الزرار ده يشتغل هوم، اضغط على نفس الزرار. الزرار ده يشتغل باك، اضغط على نفس الزرار. الزرار ده يشتغل فوليوم، يعلي. الزرار ده فوليوم يوطي. اند، كده الزرار اشتغلت معاك تاني. كذلك بقى في حالة لو انت معاك التاتش خالف، شمال يمين يمين شمال، يعني الشمال اضغط هنا يضغط هنا، اضغط هنا يضغط هنا. في الحالة دي القايمة دي اللي هي البوزيشن دي المفروض هي معمولة على الليفت. اي حركة في البوزيشن دوت بيبتدي يغير لك اللمس بتاع التاتش او الجهاز بيقراه ازاي. في حالة ان هو لو خالف معاك، فانت كل اللي عليك تجيب ماوس كمبيوتر، توصله بمدخل اليو اس بي بتاع الجهاز بيدعمه، وتبتدي تخش القايمة دي وتعمل العكس. يعني هو مثلا لو الجهاز بتضغط شمال يفتح يمين، انت اعمل تعريف العكس بحيث يشتغل معاك.
بس. وبعد كده برمج الزرار من جديد والدنيا تشتغل زي الفل.